الناس مثلا يبعثوا لي اشياء، رسائل مهمة في اطار الخدمة تاعي، كي ما يكونش الانترنت ما نقدرش نتصفحها وما نقدرش نجاوب عليها، وهذا مشكل كبير. وفي نفس الوقت بصراحة انا نفكر، ما نفكرش فقط في نفسي، نفكر حتى في البلاد. لما تشوف المانيا مثلا راهي كما يقول لك الوقت من ذهب، مش من ذهب، الوقت راهو ذهب. فان الواحد يجي هكا يقرر 4 ايام بلا انترنت، راهي تروح على البلاد سواء الجزائر ولا بدون انترنت، راهي تضيع عليك ملايير بالدقائق. الناس راهم يحسبوا الملايين والملايير بالثواني مش بالدقائق. وبالتالي انا نفكر اكثر في هذا، لان انا نقول OK، هذا 3 ايام هذا نصبر عليهم، كان حتى مشكل ياك، ولا نستنى حتى خلاص الامتحانات العشية نتصفح. لكن بصراحة اول مرة نشوف هذا، مع اني نعرف الجزائر، انا قريت.